اندعيت بمهرجان وبنقص كان. اندعيت؟ اتذكر اندعيت بمهرجان وبنقص كان، وقريت القطعة اسمك بيها موجود. الله. خلل بالقعدة صار وبادت الايد، نشاز السبحة من ينقصها شاهود. الله. تغيب على المنصة بهيدة وياي خم بصف وما موجود رادود. الله. تغيب على المنصة بهيدة وياي خم بصف وما موجود رادود. قمت تقرا على كيفي بصوت مبحوح. الله. بحيث الدمعة تنزل تصعد ردود. الله. غمضت على مشهد كله حسرات. الله ابو عبد قمت تبكي. الله يسلمك. اندعيت بمهرجان وبنقص كان. خوش. وقريت القطعة اسمك بيها موجود. خلل بالقعدة صار وبادت الايد، نشاز السبحة من ينقصها شاهود. تغيب على المنصة، على المنصة بهيدا وياي اخم بصف ما موجود رادود. قمت تقرا على كيف بصوت مبحوح بحيث الدمعة تنزل تصعد ردود. غمضت على مشهد كله حسرات. جميل. مشهد بي بطل بالغيره مشدود. الله. وممتنعه وتسولف ويا الوجوه. هاي ام علي لي فوق مشدود. الله. كنت تقود اخيك من يجي العيد، هسه على المقابر يمه مقيود. الله. جنطه السفر دمعك ماخذه وياك. الله. جنطه السفر دمعك ماخذه وياك. الله. الى نهاية القصيدة ما اتذكرها. الله شاهد. هذا الوفاء رحمه الله على بعد عيوني الشهيد والشاعر والقائد على رشا. كبير. شكرا للوفاء.